السلام عليكم، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في قناة مرزاق شوب. ان شاء الله كيف العادة اليوم غنشارك معكم العروض اللي كاينه في بيم في الاواني، وكذلك غنشارك معكم منظفات اللي جميلة بزاف. اللي صراحة غادي نشارك معكم بعض المنظفات اللي جربتهم وكيعطيو نتيجة زوينة بزاف. بقاو معايا ان شاء الله حتى لاخر الفيديو باش نتكلم عليهم. وغنخليكم دابا مع هذا المقطع ديال الاواني اشنو كاين في بيم، شي حاجة صراحة اللي زوينة واثمنه اللي مناسبة. نقول لكم فرجه ممتعة. معكم هذا المنظف تيغسل لافابو من داكشي الرفيع. هما قلت لكم المنظفات اللي مجربينهم واعرين بزاف، كيخليو لافابو كيبري كيبري كيبري. الناس اللي عندهم هكا لافابو بحال مصدي، بحال اللون ديالو بحال باهت، كنصحكم بهاد nettoyant تجربوه. ها هو الثمن ديالو، كاين ديال 15 درهم، كاين ديال 18 درهم. هذا حتى هو زوين، هذا الخضر حتى هو زوين. غنوريكم واحد اخر عاوتاني حتى هو كيمسح البوطه وكيدير بزاف ديال الامور. هانتوما غادي تشوفوه حتى هو ان شاء الله البنات. هنايا كيف تشوفوا معايا هذا ديال غسيل المواعن حتى هو راه زوين، كيغسل حتى هو زوين من داك الشيء الرفيع. يعني اللي ما جربوش يزعم انه يجربو، راه شي حاجة اللي زوينة. فيري حتى هو زوين تيد. البنات هذا اللي بغيت نشارك معكم هو هذا، surtout هذا الازرق، هذا جولدال واعر واعر، كيمسح البوطه بواحد الشكل زوين، كيمسح الجليج، كيمسح ال potager، السقف اللي كان عندك واصلو الطياب كيتمسح، كيولي كيشعل، وكذلك كيمسحوا به الزاج. شي نهار غندير معكم واحد الروتين خفيف ظريف نوريكم كيفاش كيمسح، ما غاديش تحتاجوا تبقاو تشريو الماء ديال الزاج ولا الماء ديال الجليج ولا ديال الكوزينة ولا ديال ال potager. عرفتوا راه كيخلي واحد اللمعان، كيحيد الوسخ بمعنى الكلمه. داك الزرقاء البنات، جولدال ماركة زوينه، كنصحكم به انا بعدا انكم تاخذوه. حتى هاد المنظفات هما مزيانين، ولكن انا مع مجربه داك الخضر صراحة واعر بزاف بزاف. كاين كذلك واحد سميتو المعطرات، حتى هما زوينين، نوريهم لكم تما يبانوا دابا، حتى هما صراحة زوينين. surtout هذا فيه ديك الفانيلا، كيخلي واحد الريحة زوينة وكتبقى شي شويه، حيت كاينين شي معطرات دغيا كتحيد الريحه. هذا حتى هو زوين بزاف البنات، فن فن بزاف. كاين حتى هذا حتى هو. المهم كاينين هما النويعات ديال المعطرات، غا هو كنصحكم بهذاك الاولاني ديال ال vanille. نهاية ديال la vidéo، نتمنى ان شاء الله يكون عجبكم. نتلاقاو ان شاء الله فيديو مقبل. ما تنساوش الى عجبكم la vidéo للقناة شاركوا وفعلوا جرس الزرار باش توصلوا بكل جديد. خليو شي تعليق زوين بحالكم ولايكات زوينة باش نتشجع حتى نحط لكم دائما جديد ان شاء الله. دمتم في رعاية الله، السلام عليكم.